أروح الحرم أصلي المغرب، وعارفة إنه شوية في مشي بس عادي، يعني مو تعبانة، مبسوطة وأنا كذا ماشية جنب أبويا. ما أدري كيف الناس اللي يكون أبوهم وأمهم عايشين ما يزوروهم. أنا أبويا ميت وأنا أحسه عايش معايا. أي عادي أتضارب أنا وخالة هند، بس ما تهون علي، ما تهون علي. يعني أمك وأبوك عايشين، كيف عندك قدرة إنك أنت ما تزورهم؟ كيف عندك قدرة ترميهم في دار عجزة؟ أنا نفسي أقعد جنبه، نفسي أنام جنبه. يلا رايحة أصلي.